نبدأ نعري السلك بتاعنا علشان يكون جاهز على التوصيل. في حاجة كمان بنجيبها معانا، ده برضه عشان نعزل أطراف الكهرباء بتاعتنا. نبدأ نركب ونوصل الأول، بعد كده نبقى نركبه. عشان نقفل الكابلات بتاعتنا على تحكمها كويس. ودي الأخرى عشان ميبقاش في مجال إن الكهرباء تلمس بعضها. هنركب الجزء بتاعنا البلاستيك ده بحيث إن هو يمسك الكابل. كده نكون احنا وصلنا، نتأكد من الأطراف بتاعتنا شغالة ولا لأ. كده عندنا كابل وصل. نقفل عندنا السخان زي ما كان. نبدأ نجرب السخان بتاعنا. لاحظ ان هو كده بدأ يشتغل معانا. كده بقى السخان عندنا شغال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.